نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله العظيم كما أمر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. وقال الله تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع، وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود فإني مكافر بكم الأمم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تزوج العبد فقد استكمل نصف فليتق الله في النصف الباقي. ونسأل الله تعالى أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه، فإنما نحن به ولا بارك الله فيك وجمع بينكما في خير جمع الله شملكما وأسعد جدكما وبارك عليكما وأخرج منكما أولادا كثيرة كثيرة. وسيدتنا حواء على نبينا وعليه الصلاة والسلام. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا إبراهيم عليه السلام وسيدتنا سارة وسيدتنا هاجر على نبينا وعليه الصلاة والسلام. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا يوسف وسيدتنا زليخا على نبينا وعليه الصلاة والسلام. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا موسى وسيدتنا صفورة على نبينا وعليه الصلاة والسلام. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا سليمان وسيدتنا بلقيس على نبينا وعليهما الصلاة والسلام. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدتنا خديجة الكبرى وسيدتنا عائشة الصديقة رضي الله تعالى عنها. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي المرتضى وسيدتنا فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهما. آمين يا رب العالمين. اللهم بارك للحاضرين ولأهل هذا المجلس أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.